ها يا سيدي، ما قلتليش هتكتشف لنا حتة توت عنخ آمون كده امتى بقى وتنقلنا بيها في حتة تانية بما انك في آثار يعني وكده؟ الجملة اللي كلنا كأثرجية بنسمعها من يوم ما دخلنا مجال الآثار. أيوة، أصل هي معروفة، آثار يعني توت عنخ آمون. تعالى بقى أقولك اشمعنى توت عنخ آمون ومين هو أصلا توت عنخ آمون اللي عامل لنا ضجة في المجال. بص يا سيدي، عمك توت كان من فراعنة الأسرة المصرية ال18 في عصر الدولة الحديثة. مسك الحكم وأصبح فرعون لمصر وهو صغير جدا. تخيل طفل عنده 9 سنين يمسك الحكم. أيوة، أصل هو برضه ما كانش أي طفل، ده كان ابن الملك إخناتون من زوجة ثانوية اسمها كيا. ومات برضه وهو في سن صغير بعد حوالي 10 سنين من حكمه، كان عنده وقتها 19 سنة. طبعا بتسأل نفسك دلوقتي أمال فين بقى الإنجازات والحروب والمغامرات اللي عملها عشان يبقى مشهور قوي للدرجة دي عن باقي الملوك، ولحق يعمل حاجة؟ لك طبعا عمل. امال هو كان قاعد بيلعب يعني طول ال10 سنين؟ هو كان طفل بس كان برضه مسيطر. عمل على استعادة الاستقرار الداخلي للبلاد بأنه حل الصراع بين كهنة آمون، وغير الديانة اللي كان بيتبعها أبوه إخناتون لإرضاء كهنة آمون برضه، ما انا هقول لك ازاي. بأنه غير اسمه من توت عنخ آتون لتوت عنخ آمون. ومش كده وبس، لا، بوشكاش محفوظ بيضحي النهارده. عمل على إعادة فتح المعابد وإصلاحها، وقام بحملات عسكرية أعادت النفوذ المصري في الأقاليم الآسيوية وفي ليبيا والنوبة. هتقولي طب وإيه يعني، ما يا مملوك عملوا إنجازات أكتر من كده؟ ما قلتلناش برضو إيه السر في شهرة توت عنخ آمون؟ هقولك يا سيدي، شهرة توت عنخ آمون ما بترجعش أصلا لكل اللي قلتهولك ده. شهرته بترجع لمقبرته الملكية وكنوزه اللي لقاها العالم هوارد كارتر جوه المقبرة دي، وبترجع لأسطورة لعنة الفراعنة اللي مرتبطة بمقبرة توت عنخ آمون. ده غير اللغز اللي بيحوط العلماء لحد دلوقتي، إن إزاي فرعون مصري يموت في سن صغير كده، وخصوصا إنهم لقوا آثار لكسور في عظمة الفخذ اليسرى والجمجمة في الموميا بتاعته. وبيقال إن سببهم هو إنه تعرض لحادث وأدى لإصابته بعدها بمرض قاتل. كل دي ألغاز وأسئلة غامضة بتدور في ذهننا لحد دلوقتي، خلت الملك توت عنخ آمون من أشهر الفراعنة المصريين.